السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، كالعادة ليلة سعيدة للإخوان اللي مازالين سهرانين معنا ومازالين كيتسناو الفيديو ديالنا ويصبحوا على خير كل واحد من أصدقائنا الذين خلدوا للنوم. نظامي كالعادة الحظ اليوم ما سعفناش، لعبنا على شوية ديال الفلوس ما كتبش. غادي نمشيو للتحليل ديالنا ديال لا كورس ديال غدا، اون كورس دو فيتاس فانسن 2100 متر ديبار اوتوستار. Le quintet du 26 de 2020. Une course de vitesse اللي فيها شي عوادة برانيين الإيطاليين والسويديين. دونك خوتي غادي نبداو بالتحليل ديالنا ان شاء الله الكورسة. وقبل ما ندوزو ليه أتقدم بالشكر لجميع الزملاء والزميلات اللي معنا في لاشين، اللي زابوني معنا في لاشين واللي كيدعمونا وكيشجعونا، وهما اللي كيخليونا نبقاو سهرانين حتى لهاد الوقت باش نوجدو الكورسة. Comme je passe le bonjour et mes salutations à tous les parieurs du monde, dont nos frères marocains, les immigrés qui sont à l'étranger, et les parieurs étrangers, soit les Européens, soit les Africains, nos frères, qui assistent et qui voient les vidéos de la chaîne de Fatih Hassan Turf. Donc كما أشكر الإخوان الجدد اللي انضموا لنا للقناة، كنقول لهم مرحبا بكم إخواني عند فتي حسان وقناة فتي حسان، وعند لي زابوني ديال فتي حسان اللي في القناة، لأن القناة تعتبر ديالكم وأنا واحد منكم، ونتمنى إن شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. دونك خوتي غادي نمشيو ديريكتومون لو نيميرو 1. سي ان هونغر دو 9 ans، بدا يكبر شوية، دار هاد المسافة دو فوا. لو 16 ان 2020 جا 11ème، كان في لو 14 نيميرو 14 ديريير لا فواتور، كان راكب عليه بيير لوفيسك. سي ان فيو جوكي، هذا سي ان فيو بيلوت ومعلم. اي لو 22/12/2020 pardon, le 22/1/2020 j'ai 12e avec le numéro 8 derrière les ailes de la voiture de l'autostar. كان راكب عليه نيت، البيلوت ديالو هو بيير لوفيسك، كان غران فافوري، دخل ب3 sur 1 كرونو، دار ان كرونو دو 1:12:2. اليوم راكب عليه ان شاء الله فرانسوا لوكاني، c'est lui qui va le piloter. عنده un mauvais numéro derrière la voiture، يعني c'est un numéro piège le numéro 1.
مالغري ان لونطرينور ديالو متفائل بهذا الرقم هذا وكيقول بانه عجبو، مي سي فانسن الا عرف يخرج من هذا الرقم هذا غادي يكون في لاريفي بارمي لي 5. نتمناو انه يكون او موان يدير 5، اما اكثر من 5 ما كنظنش، لان كاينين دي شوفو اللي داروا ان كرونو احسن منه و بيان بلاصي ديريير لا فواتور. المهم يقدر يدير 5، وهذا الشيء علاش انا ما غاديش ندخلو لا سيليكسيون جو بونس، وغادي نديرو في لا سوربريز. مي بور فو عندكم الاختيار ديرو في لا سيليكسيون ديالكم. غادي نمشيو ميزامي ان نوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 3 رقم 3. هاد لو شوفال سي ان هونغر دو 7 ans، عنده 7 سنين. il est très régulier، دار هاد المسافة 4 فوا، تبلاصة 3 فوا في دي كورس صغارين. لو 10/2/2019 جا 6ème بأون كوت انتريسونت ديال 107 sur 1 avec un chrono de 1:12:7. كان بلو نيميرو 7 derrière la voiture avec le même بيلوت اللي راكب عليه اليوم. دونك هاد لو شوفال هذا بالنسبة لي انا غادي ندخلو لا سيليكسيون ديالي بور اون غروند سوربريز، مي غادي ندخلو لا سيليكسيون ديالي، ونتمنى انه ما يخذلنيش ان شاء الله ويجي بارمي لي 5، بوركوا با. غادي ندوزو لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 5 رقم 5. هاد لو شوفال سي ان هونغر دو 7 ans ريغولي، مي با تو تافي، نص نص، مواتي مواتي في لا ميوزيك ديالو. 2 sur 4 sur ce parcours، يعني بحال بغيت تقول 5/10. باسابل باسابل. بيان بلاسي ديريير لا فواتور، عنده ان طري بون نيميرو غدا ان شاء الله ديريير لا فواتور سي لو نيميرو 5. لا ديرنيير كورس ديالو في هاد الباركور في هاد المسافة كانت لو 29/10/2019، جا 3ème، كان ديفيري دي 4 بان كرونو اللي هو 1:12:3، وكان غادي في لو نيميرو 2 ديريير لي زيل ديال لا فواتور، المور الأجنحة ديال لوطوستار ديال السيارة، كان غادي في لو نيميرو 2. كان راكب عليه فرانك اوفري، البيلوت جيني. اليوم غادي يركب عليه الكرافاش دور ديال 2019 مسيو رافاه، وكيتفاهم معاه لان ديجا ضرب بيه. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله بور اون بلاص بارمي لي 5، ونتمناو انه يجينا 2ème ولا 3ème، علاش لا. غادي ندوزو لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 6. هاد الرقم 6 عودة جيمو، عندها 8 سنين، ني با ريغوليير في لا ميوزيك ديالها. دارت هاد المسافة 3 فوا، مرة وحدة تبلاصات 5ème لو 31/1/2016. جي دي لو 31/1/2016
بأون كوت ديال 66/1 افيك ان كرونو دو 1:11:9 وكانت غادا في لو نيميرو 11 من مور لا فواتير ديريير لا فواتير. كاع لي كورس لي دارت في 2125 ديما كانوا عندها دي موفي نيميرو ديريير لا فواتير. هاد المرة خدات ان نيميرو اللي هو مزيان، نيميرو 6. دونك علاش لا ما تستغلش هاد الرقم هذا مزيان ودير شي سوربريز وتكون في لاريفي. كنظن تقدر دير شي سوربريز بهاد لو نيميرو هذا، بويسك دائما لي كورس اللي دارت كانت دائما كتكون عندها من 10 الفوق، يعني دارير دوزيام لين دارير لا فواتير. هذه اول مره كتستافد من ان بون نيميرو، وعلاش لا ما تستغلوش وتكون دون لي 5. اون فا فوار. دونك اللي بغى يلوحها من مور الاكس واللي بغى يغامر يدخلها لا سيليكسيون. غادي نمشيو خوتي خواتاتي النوتر شوفان اللي هو الرقم 7 لو نيميرو 7. سي ان هونغر دو 7 ans. با تو طافي ريغولي، يعني نص نص تا هو. 3/3 سو باركور. اخرها الكورسه الاخرى ديالو كانت لو 29/10/2019. جا دوزيام، كان ديفيري دي 4. كان راكب عليه نيفارنيت، هو اللي غادي يبيلوطيه غدا، وكانت عندو النمرة 8 لو نيميرو 8 ديريير لي زيل ديال لا فواتير. كان بإون كوط ديال 7,4 ودار ان كرونو ديال 1:12:3. اليوم غادي في لو نيميرو 7 ميو كو لو نيميرو 8. دونك ما نقدروش نحيدوه من لا سيليكسيون ديالنا، غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ويقدر يجينا حتى هو اما دوزيام ولا تروازيام بوركوا با. الا ما كان في الجيم لي غانيون يقدر يكون في الجيم لي بلاصي. دونك خوتي خواتاتي غادي ننتقلوا للنوتر نيميرو اللي هو لو نيميرو 8. هاد لو نيميرو 8 سي ان هونغر كيف ما كنقول لكم دائما، اللي هو واحد العود كيتصلح كيدق كما كنقولوا حنا بالدارجه المغربيه، كيحيدولو العروق لي تيستيكيل ديالو باش ما كيبقاش جينيتور. وهادشي ماشي اليوم عاد غيدارلو، راه دارلو قديم، غير كنوضح لكم الامور كيفاش دايره وصافي. كنعاود للناس اللي ما سمعوهاش كنعاودها ليهم. دونك عنده 9 سنين قلنا. بدا يشرف شي شويه، دار هاد المسافه لو 4/1/2020 يعني قريب، جا 6ème وكان غادي في لو نيميرو 2 ديغيير لي زيل ديال لا فواتير. يعني كان لو نيميرو ديالو فافورابل، النيميرو ديالو كان فافورابل على ديال الكورسه اللي كتهمنا. لان الدو بالنسبه لا فواتير حسن من لويت راه تقريبا الاكستيريور، وكان دخل بواحد لاكوط اللي هي
تري انتريسونت. دخل ب 129 sur 1، جا 6ème. بنفس لو بيلوت اللي راكب عليه غدا ان شاء الله، وكان دار ان كرونو ديال 1:12:3. دونك بوركوا با ميدارش في لي سيربريز ويخلق شي مفاجأة ولا هذا. راه توتي بوسيبل. هادي راه كيما كنقولو حنايا، راه الكروسة هادي يقدروا تكون شي ديفايات ديال لي فافوري، وما تقدرش تعرف شنو يوقع. شي اكروشاج، شي رويضه يتلاقاو مع بعضياتهم، شي واحد تفشلو شي رويضه، شي ما تقدرش تحكم. لان بالنسبه للكروسه راكم عارفين شحال من مره كدير المفاجآت. لان راه حتى لا كورس ديال غدا راه شويه واخا كتبان ساهله، راه في العمق ديالها كاين الخواض، باش نكونوا واضحين. لان ملي كتكون الكورسه يعني باينه بالنسبه لينا حنا، كتكون باينه، راه كيبدا يبان لك الكينتي في 6 ديال النوامر، والشي الاخر كتحطو غير من مور دوك 6 كتحطهم غير بحال بغيت تقول كوفراج ربما. اما اليوم لا، اليوم عطاتنا اكثر من الحساب اللي موالفين كناخذوه بالنسبه لي شوفو، باش تعرف بان الحظوظ مقاربه، رغم ان هناك كاينين دي شوفو اللي يعني واعرين شويه، بحال باغ اكزومبل العود اللي غنمشيو له دابا، لو نيميرو 9. هاد لو نيميرو 9 رقم 9 هونغر دو 8 ريغولي، سورتو ملي كيكون ديفيري دي 4 بحال غدا. دار هاد المسافة 4 د المرات، تبلاصة في 2 وكانا في 1. افيك ان كرونو ديال 1:12:3. دابا الا لاحظتو معايا ملي بدينا كنحلو الكورسة، بزاف ديال لي شوفو عندهم تقريبا نفس الكرونو 1:12:3 1:12:3 1:12:3. الا رديتو البال ممكن ترجعوا شويه الفيديو ملي تبداو تشوفوا هذا وتسمعوا هاد الهضره هادي، ممكن ترجعوا شي شويه الفيديو اللور وتسمعوا شكون هما الخيل اللي عندهم بزاف هاد الكرونو هذا ديال 1:12:3. بون قلت لكم نرجع لكم لهنايا، كان كانا في 1 افيك ان كرونو ديال 1:12:3 كان غادي كرون فافوري. لو سول بيمول اللي عنده غدا يعني كما كنقولوا حنايا العائق، هو لو نيميرو 9 ديريير لي زيل ديال لا فواتير. كنعرفوا بان لو نيميرو 9 ديريير لي زيل ديال لا فواتير كيكون شويه صعيب، بحال لي زيكستريميتي، واحد من هنا وواحد من هنايا، اجنحه كيكون صعيب شويه. مي فوار لا كاليتي ديال هاد لو شوفال هذا والسرعه ديالو في الانطلاق، يقدر يديباسي هاد العائق هذا ويصدق مبلاصي بارمي لي شوفو دو تيت. هنا فين كاينه اللعبه. دونك ما غاديش نقدروا نخدموا ضدو بويسكي ان شوفال كي طري بيان وريغولي وراكب عليه ان بيلوت اللي هو معروف. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، وكنتمنى انه يكون بارمي لي 5. وإلا ساعدو الحظ، اتونسيون، راه إلا ساعدو الحظ وتبلاصة وخدم ديك لا بوان دو فيتاس ديالو، تبلاصة بارمي لي شوفو دو تيت في الاول، وخدم ديك لا بوان دو فيتاس ديالو في الاخر في لا لين دروات، اتونسيون الويا راه يقدر يخلق المفاجأة ويغانيا. سي تري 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 فور بوسيبل. دونك خوتي خواتاتي غادي ننتقلو ديريكتومون من لو 9 لو نيميرو 13
رغم ان كاين بيناتهم ان شوفال اللي خصو يدار بارمي لي سيربريز اللي هو الرقم 11. انا ما هضرتش لكم عليه، انا هضرت لكم عليه دابا لان ربما تلقاوه في لي سيربريز عندي ولا شي حاجه. داك الرقم 11 يتلعب، رغم انه غادي يخرج من مور ان شوفال اللي شي شويه داك بيلار عنده عقده من فانسن، ما غادي يخرج من موراه يعني الا عرف يتزبق حتى هو كما كنقولوا ودخل بارمي لي شوفو دو تيت هاد لو 11 هذا يقدر يكري لا سيربريز. بون غادي نمشيو خوتي لنيميرو 13. هاد الرقم 13 هونغر دو 7 سي ان بازير ديما كيركب عليه الكسندر ابريفار لو بتي بازير هو اللي كيجيبو 1 sur 2 sur le parcours ديال 2100 متر. Le 5-2 2020, je premier avec un très bon chrono. J'ai dit avec un très bon chrono 1-11-6 1-11-6. لأن 1-11-6 دارها هو ودارها النوتر شوفال معاه نيت اليوم في الكورسة. جو بونس إذا هو لو نيميرو 16. بون واخا نكملو التحليل ديالنا ديال رقم 13. قلنا افيك ان تري بون كرونو اللي هو 1-11-6 1-11-6. اليوم راكب عليه الباترون بيدو اون بيرسون، الباترون اون بيرسون اللي غيبيلوطيه. بوركوا دائما بارفوا كنبوزي هاد لا كيسيون، ما كنبوزيهاش غير عليكم نتوما، راه كنبوزيها حتى على راسي. هاد السؤال كنحطو عليكم وفي نفس الوقت راه كنحطو على راسي قبل ما نحطو عليكم. علاش ما عطاش الكسندر وراكب عليه هو؟ دونك بالنسبه ليا انايا كنهضر على راسي، انا نقدر نحطو غانيو، الريسكي بيه وغنحطو غانيو. يا يطيح لنا لوردر يا يطيح لنا ديزوردر يا يهز رجليه ويخلي لنا غير البونيسات. دونك انا غادي نغامر به وغادي نحطو في لاكون اللي ليها. خوتي خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، غادي نمشيو للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 15. سي ان هونغر دو 9 عنده 9 سنين، تا هو بدا كيهرنف. تصوروا في هاد الاواخر ديالو ولا ريغولي، رجع ريغولي في لي كادونس ديالو، وخصوصا ملي كيكون ديفيري دي كات بحال غدا. و سونطون بيان افيك البيلوت اللي راكب عليه اوفري، كيتفاهموا هو وياه. لي دو ديرنيير كورس ديالو في هاد المسافة تبلاصة 5 و 3. 5 لو 16 ان 2020 كان غادي في الرقم 13 من مور الأجنحة ديال السيارة افيك ان كرونو ديال ان 12 3. ها حنا رجعنا لديك ان 12 3. و لو 22 12 2019 في لافان د لاني اللي خرجات جا 3. كان غادي في لو نيميرو 1 ديريير لي زيل ديال لا فواتير. جي دي لو نيميرو 1 مرة في لو نيميرو كان في 13 ديريير لا فواتير، ومرة
كان في لو نيميرو بياج اللي هو لو نيميرو ان ديرير لا فواتير. عاوتاني بان كرونو ديال ان دوز تروا. تصوروا معايا كان غادي في لاكورد 13 ديرير نيميرو 13 ديرير لا فواتير، جا سانكيام بان دوز تروا، وكان غادي في لا بروميير لين في النيميرو ان اللي هو نيميرو بياج جا تروازيام افيك ان كرونو دو ان دوز تروا. سيتادير في هاد المسافة هادي هاد لو شوفال هذا كيحافظ على محافظ على الكرونو ديالو دايما ان دوز تروا. دونك اذا كانت الكورسة غدا ثقيلة يعني غيدخلو الاول مثلا بان 11 9 ولا ان 11 8 والثاني بان 12 ولا هذا، راه يقدر يتجليسا معاهم بهاد نفس الكرونو يحافظ عليه ويتجليسا معاهم. بوركوا با دونك ما نغامروش به ونحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ونقولوا بانه يقدر يجي كاتريام ولا سانكيام. بوركوا با. دونك غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي لو ديرني شوفال اللي عندنا في هذا التحليل اللي هو الرقم 16 لو نيميرو 16. سي ان هونغر دو 8 طون، عنده 8 سنين. 3 sur 3 sur ce parcours. هاد الكورسة ديال غدا هي لا دوزيام كورس دو رونطري ديالو ابري ان اري ولا ان فيد دو 5 موا ديال 5 شهور ديال لابسونس. ديفيري دي كات s'entend bien avec Mathieu Abrivard، كيتفاهم مع ماتيو أبريفار، هو اللي كان كيجيبو. مي غدا ان شاء الله ما راكبش عليه هو، راكب عليه دافيد طوماه، وراكم كتعرفوا دافيد طوماه شحال من مره كيخلق المفاجأة في لي كورس. دونك نقدروا نحطوه اون فان دو كومبينيزون ديالنا، نقدروا نحطوه بور المهم نديروه في الاخر ديال الكومبينيزون ديالنا. على دابا عنده 16 صعيبه ديرير لا فواتير. دوزيام كورس دو رونطري ديالو هي الغدا. ما كي الا بغيتو تقولوا كيدخل شويه ديال التناوي في الراس، كيدير الشك في الراس، يعني كيبقى شويه ديال اللودوت، كيبقى مشكوك. مي بور ايفيتي هاد الشك هذا وربما يجي ربما ما يجيش ربما هذا، غادي نحطوه في اون فان دو جو، اون فان في الاخر ديال الكومبينيزون ديالنا ونغامرو به، ربما ما نعرف ماشي بعيد. دونك الى هنا خوتي خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، كنجيو الاخر ديال التحليل ديالنا، وغادي ندوزو دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. نمشيو نشوفو لا سيليكسيون ديالنا شنو غادا تقول. بسم الله. لا سيليكسيون ديالنا غتكون كالاتي. غير اللي بغيت نقول لكم قبل من لا سيليكسيون، اللوجيسيال راه ما عطاناش باقي، ما عطاناش، تعطل علينا اليوم هاد البلاصه ديالو هي خاويه. اليوم عطانا 9 و8، كان عطانا 14 9 8 3، عطانا منهم 2 9 و8.
ما ساعفتوش انايا، ما كنت على او ما ندخل ديك 8 في نمر اكس. بون اليوم راه باقي ما عطاناش، مي غدا ان شاء الله غادي نضطر باش ندير انوطر فيديو باش نعطيكم فيه هاد الارقام هادو، ربما يساعدوكم ولو يكونوا منهم غير جوج اناريفي. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا اللي غتكون كالاتي: 13 5 7 9 3 6 15. أعيد: 13 5 7 9 3 6 15 و 16. جو ريبيت: 13 5 7 9 3 6 15 et 16. بور لي سيربريز عندنا الان والأونز والكات. عندنا الان والأونز والكات. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا سالينا من لا سيليكسيون ديالنا ومن التحليل ديالنا. نتمنوا لكم التوفيق والتيسير والرزق ان شاء الله، والله يجيبها سمينه، والله يوفق الجميع. ودعواتكم اخوتي كالعاده اللي كنطلبوا منكم، ولي لايك ولا ديفيزيون القناه ديالنا مع الاخوان ديالكم. واللي اول مره كيشوف القناه ديال فتيحه سالي يبارك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. والله يوفق الجميع وتصبحون على خير، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر اللي تقدر تكون فيه دارنيير مينوت ولي 4 نيميرو ديال اللوجيسيال. تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله.